Bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم غنشوفوا création ديال واحد الميكانيزم من A to Z والاسامبلاج ديالو enfin سيميلاسيون. هاد الميكانيزم فيه ليزون كافون دونك نتبعو باش نعرفوا شنو هي. نمشيو اسامبلي ديزاين برودكت بيس شارب برودكت بيس عاوتاني اوكي برودكت و بيس. دونك نمشي البياسه الاولى ديالي دوبل كليك على كور برينسيبال كيحاولني بار ديزاين ديالها. كنجي مثلا هاد البلون هذا ورسم البياسه الاولى ديالي اللي هي عبارة على باك ولا كوسيني. ناخد بحال هكا اي فوالا. غندير ليكستروزيون ديالي ماشي بحال هكا سي سامبل هكا اوكي. شنو غادي نجي ندير دابا؟ غادي نجي دوزيام بياس وندير دوبل كليك على كور برينسيبال ناخد اسكيز ونقول ليه في هذا البلون هذا وغادي غندير كونفيرتير لهاد الساقل هادي. غادي ندير سورتي ديسكيز وغادي ناخد اكستروزيون ديالي اللي على هاد الشكل هذا. ناخدو فيزيالمون نخرجو هذا اي فوالا. دونك هنا مثلا نعطيه واحد اي فوالا. شنو غادي نجي ندير دابا؟ غادي ناخد مثلا هاد البلون هذا وغادي ندير فيه اسكيس. غادي نجي لهنايا نحاول ناخد هذا يكون كوانسيدونس مع اللاكس البلاصه اللي غادي نطالب منها هكا اي فوالا. نجي هكا داير الساقل ديالي فوالا. شنو غادي نجي ندير؟ هادشي كامل غادي نسيليكسيونيه غندير ليه سيميتري بارابور لهاد لاكس هذا. كما كتلاحظوا معايا هذا غندير ليه مع هذا كوانسيدونس. غادي ناخد واحد الساكن هنا لاحظوا معايا هذا مع هذا نعطيه طونجون وناخدو هاد الساكل هنايا. شوفوا شحال فيها مثلا نعطيوها طرونش. نحاولو نصغرو هذا شويه هكا نخرج وندير عفوا شوف من هنا شحال حيت غادي نحتاجو اي فوالا. ندير ليه كوبيي اوكي. وغادي نخرج دابا وغادي ندير ليكستروزيون ديالي ندير سيميتري نديرو فيزيالمون كما كتشوفوا ليكستروزيون ديالي اوكي. وغادي نجي لهاد السيرفاس هادي نقول ليه بغيت فيها اسكيس. غادي ناخد واحد ريكتونغل دونك غادي نجي هاد اللين مع هاد اللين نقول ليه كوانسيدونس. غادي ناخد دوبل كليك على كونترانت ونقول هذا مع هذا عفوا. نقول ليه مثلا هنا 20 وهنا مع هنا 20 و 20 اي فوالا. غنسورتي دابا وغادي ندير بوش جيسكا ديرني اوكي. تو سامبلومون دابا غادي نجي تروازيام بياس وغادي ناخد هاد السيرفاس ونقول ليه بغيت فيها اسكيز. ندير كونفيرتير لهاد الساكل هادي باش كينفعنا ديسان في بارتي اسامبلاج ديريكت ولا اسامبلي ديزاين. هو اننا كيسهل علينا بزاف حنا كنولو كنديرو غير كونفيرتير وكنخدمو جيسكا بلون مبقاوش نعاودو نديسيني ونبقاو نعرضو بزاف. شنو غادي نجي ندير دابا؟ ناخد هاد البلون هذا ونقول ليه بغيت ندير فيه اسكيس. لاحظوا معايا مزيان
غادي ناخد واحد السيركل هنا ديال مانيير يكون السونطر ديالها كوانسيدونس مع هاد لاكس هذا. غادي ناخد هاد السيركل هادي قلنا فيها هي برونش، ميم السيركل اللي خدينا المره الاولى ناخدو هي قد هذا، وناخد من هاد اللاكس هنا نفس العبار اللي قلت لكم قبيله، نقيدوه باش حيت غادي نحتاجو. دونك غادي نجي سورتي ديسكيس، غادي ناخد كوتاسيون من هنا، نعبر من هنا حتى لهنا غادي 140. دونك غادي نجي 3 جو بي، غادي ناخد اكستروزيون ديال هذا، وغادي ناخد هنا 70. على ما اظن هي اللي نيت دابا باش نتاكد عاوتاني هي هذيك. دونك دابا غادي نجي كل بياس نعطيها كولور، مثلا هذه بروبريتي غادي نعطيها مثلا هذا مفيهمش، ناخد هذا بروبريتي نقول ليه لا، وناخد هذا ندير ليه بروبريتي ونعطيه مثلا ديال اوكي. نسد هادشي كامل. دابا شنو غادي نجي ندير؟ دوبل كليك سير بور داك شايفيني بلاصه ديال لاسومبلاج. اول حاجه ناخد هادي فيكس، وكان هادي كدورنا بارابور هادي، دونك لاكس ديالها فا اتر كوانسيدونس مع هاد لاكس ديال هادي. اي فوالا. او ناخد خدامها بكوانسيدونس ناخد هاد السيرفاس مع السيرفاس. اوكي ميزاجور كل حاجه في بلاصتها. شنو غادي نجي ندير دابا؟ غادي ناخد كوانسيدونس ديال هذا مع هاد لاكس، و هاد السيرفاس هادي مع هاد السيرفاس. اوكي لاحظوا معايا شنو غادي نجي ندير دابا؟ غادي نشد هاد لا بيس، نشد هاد بيس 1 بيس 2 ندير ليهم كوبي، وهنا غادي ندير كولي. تو سامبلومون كتكوبيو ليا في البلاصه ديالهم نيش. غادي نجي لاحظوا معايا غادي نشد مثلا هذا ونديبلاسيه هكا، ايه هذا تا هو نفس الطريقه. شنو غادي نجي ندير؟ نحاول ناخد اكس دو روتاسيون، مثلا ناخد لاحظوا معايا ناخد هذا كليكي هنا باش ياخد لي لاكس ديالو، وندير هادي روتاسيون بحال هكا، وتا هادي نخليها في بلاصه هادي. ما عفوا كلشي مشى ما عرفتش علاش. دونك نعاود نفس الحاجه نديبلاسي هادشي بحال هكا، ديبلاسي هادي تا هي، وقلت لكم غادي ناخد واحد الاكس دو روتاسيون اللي هو هذا. ناخد هادي ندورها هكا، وغادي نجي شنو ندير؟ غادي نعاود نديبلاسيها بحال هكا. اي فوالا. دابا بحال هكا نخلي هادشي. شنو غادي نجي ندير؟ غادي ناخد عاوتاني كوانسيدونس ديالاش ديال هاد لاكس ديال هاد الطغو هادي معاياش مع هاد لاكس هذا، وهاد السيرفاس هادي مع هاد السيرفاس. اوكي لاحظوا معايا كيفاش جات. دونك شنو غادي نجي ندير؟ غناخد هادي كوانسيدونس مع هادي، وهاد السيرفاس هادي مع هاد السيرفاس. لاحظوا معايا اني بقيت خدام غير بكوانسيدونس. دونك ندير اوكي ميساجور كتجيني في البلاصه فين بغيت. تو سامبلومون دابا نمشي سينيماتيك. اول حاجه كناخد المهم ندير هادو كاشي باش ميبقاوش باينين.
ناخد ليزون فيكس ولا بياس فيكس عفوا. ناخد هاد لا بياس هادي، نوفو ميكانيزم عفوا صافي راه خداها هي هادي فيكس خداها. دونك غادي نجي ناخد ليزون بيفو، دوبل كليك عليها حيت غنبقى خدام بها. غادي ناخد هادي مع هادي وهاد السيرفاس مع هاد السيرفاس. اوكي، شنو غادي نجي ندير عاوتاني؟ غادي نجي ناخد هاد لاكس مع هاد لاكس، لاحظوا معايا، وهاد السيرفاس مع هاد السيرفاس، ديستونس ني تخليو. اوكي، غادي نجي شنو اخر غادي ناخد عاوتاني؟ ناخد هادي مع هادي وهادي مع هادي وندير اوكي. شنو غنجي ندير عاوتاني؟ غناخد هادي مع هادي و هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس وندير ديستونس بلا ديستونس، ديستونس نيل غادي ديجا ملاصقة معاها. وغادي نجي ندير دابا شنو؟ انيلي. في اللحظة ندير مع دوكريت ليبرتي. هاد لا بياس وهاد لا بياس ما كيتحركوش لينا فيكس، دونك ديجا فيكسينا هادي بغا نفيكسيها. دونك غادي نشدو اونكاسترومون ونقول له هادي وهادي راه بجوجهم اونكاسترين، يعني فيكسين بجوجهم. في اللحظة بقات الان دوكريت ليبرتي. ان دوكريت ليبرتي ديالاش نديرو لهادو كاملين كاشي. دابا نعاود نديرو كاشي. هي ديال الكوموند اللي باقي ما عطيناش. الكوموند مثلا نعتبرو هذا هو اللي كيدير لنا غوطاسيون. دونك نجيو ليزون بيفو الاولى ديالنا ونقولو ليه كوموندي اون نونغ. لاحظوا معايا لو ميكانيزم بو اتر سيمي. هادشي ستور ونجيو نديرو ليكسبيريونس ديالنا. لاحظوا معايا دوبل كليك سيغ ميكانيزم، نجيبو هذا هكا انسيري. مثلا ناخدو هادي اي فوالا نجيبو هنايا نحاولو نكبرو شويه ستار. كما كتلاحظوا هذه هي ليزون كارت. شكون عندنا في الفيديوهات احيانا كنشوفوها بزاف. جيسبر تكونوا فهمتوني مزيان. الا كان عندكم شي اسئله خلوهم لي في كومونتير اي او revoir.